زيتونة اليوم: جبر الخواطر. جبر الخواطر ان انتي تقولي كلمة حلوة لصاحبتك وقريبتك، او تقولي لها كلمة سم انتي شايفة انها نصيحة عادية. الاتنين هيفرقوا كتير قوي في حياتها. النهاردة هي قاعدة بتحكي لك، يعني انا مثلا واحدة جت قالت لي انا قاعدة بحكي لقريبتي، بتكلم معاها وصاحبتي وبتكلم معاها في حاجة مضايقاني، فهي راحت لزعاني ولدعاني نصيحة. ليه قلت لزعاني ولدعاني بقى؟ طريقة النصيحة. طريقة النصيحة بتفرق جدا جدا. تجبري بخاطري بكلمة حلوة وفي نفس الوقت انت بتقولي لي الحقيقة، مش بتطبلي لي. لكن مش معنى ان انت ما تطبليش ان انت تقولي لي كلام جامد تسدي نفسي عن الحياة، خليني مش طايقة نفسي، خليني اتعب اكتر فوق تعب. يعني انا تعبانة وجاية اترمي في حضني اتكلم معاكي وتسمعيني وتنصحيني وتقولي لو انا كنت غلطانة. لكن الاسلوب نفسه، الاسلوب بيفرق قوي. اسلوب النصيحة، اسلوب العتاب، اسلوب الانتقاد، كل حاجة في الدنيا اساسها الاسلوب. نجاح العلاقات اساس الاسلوب. اسلوبك او اسلوبك وحش معايا مش هسمعك اصلا، مش هسمع ولا نصيحتك ولا هسمع انتقادك ولا هسمع عتابك ولا هسمع اي حاجه. طريقتك ان انت ممكن حد يكون متحطم نفسيا، بس طريقتك واسلوبك في النصيحه يضايق اكتر ما هي معدوده. خلاصة الكلام يا برنسيسة الجميلات، لما تيجي تنصحي حد تنصحيه وما تطبللوش، بس الطريقه نفسها تكونيش انت كرباج عليه اكتر ما هي متكربجه. انت ممكن بكلمه تهدي انسان، وممكن بكلمه خليه فوق. خلي عندكم رأفه ورحمه ببعض. اسمعي مني.